كل دقيقة بيقول لك بحبك، أو وقتها بده إياكي تسامحيه، أو وقتها بده إياكي. شو يعني وقتها بده إياني؟ يعني وقتها بده إياكي.